جرب لي هذا. هيك شوف. هذا احلى نوع جلد، هذا طلياني. okay. وهذا 41 مثل ما حضرتك بس طلبت. شكله صغير هلا على النظر مبين صغير، ما بعرف. مش 41 عم تقول؟ بدي اجرب قياسات، اهم شيء انه يطلع شو. okay خلص يسمع. شوف لي يلا شوف. اوه لا شو حلو. ايه بعد ما ربطنا الشريط وحاسه لاقط فرد لقطة، لا بدي اكبر لو سمحت معلي. ضيق؟ ايه ضيق ضيق. طيب okay نعطيك 42 بس لانك انت قلت 41. انا اكره شيء علي يكون هيدا بلا استاذ. لاقط. شوف لي هيدا، هيدا غير لون. هيك نشوف. شوف لي ليك ما بفرق معي اللون ولا الموديل، بدي المهم القياس يكون مضبوط. تفضل. خلي عنا. تفضل ولا يهمك. حط حط حط. إيه بدنا ساعة ثانية. كيف؟ لا لا ضيق ضيق. هذا نوعيته غير هيداك، هذا احلى. بعرف بس ضيق، بدي اكبر اكبر لو سمحت معلش. عفوا بدي انت قد ايه قياس اجرك؟ مش 41؟ انا بلبس هلا، ما هو انا ما بدي الضب لانه حسب الموديل. هذا 42، انت اجرك انا عرفت. اعطيني اكبر. انت اجرك 44. يا حبيبي اكبر شو؟ انا عم بقول لك استاذ لانه انا بخاطرك، بس اجرك انت 44. اذا في عذاب وهذا انا بروح على غير مطرح، بس لا ابدا، ليك منا صباط. هذا منيح. شفتوا؟ يلا حط حط حط. تفضل. ايه بدنا ساعة. هيدا فرنساوي. تفضل. فرنساوي ولا انجليزي؟ خلص مبين ضيق. اكبر اكبر بشرفك. 44. اكبر الله يخليك. ما هو الارقام من كل واحد شكل بيجي، انا بعرف كيف بيجوا. طيب راح اعطيك 48. 48 لنشوف وين بدنا نصير بس نحن وياك، لانه بلشنا بال41. 48 شو وما عم يزبط. نفوت على Guinness Book يعني نحن. هذا 48 استاذ. ليك فيت دغري هيك، بس لحظة انا بدي على المشي. شوف لي شوف. لا ليك لاقط، شوف شوف وين واصل الاصبع. من قدام؟ من قدام من ورا انا حاسه لاقط. يا خيي اجرك 41 ولا لا؟ خيي ما بعرف انا 41. هيدا 48، ما بيجي الا حبه وحده منه. بدي اكبر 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 اكبر. طب خليك معي لحظة. شو؟ تكي بس. يلا. هاتوا لهيدا لهلا. ها وهون بلاهم عمرهم ما يتاخدوا. راح اعطيك صباط له اول ما له اخر. شرف. اذا فيها تعصيب القصة بلاها. جرب لي هادي يا معلم هلا لشوف. شو هيدا؟ جربه. هيك بس اعطينا الكرتة نفوت اجرنا. هذا بده كرتة؟ ايه تنظبط. هدي تفضل زبط لشوف. هات شوف يا خيي. شو؟ هدي. تفضل شو؟ ما تقول لي؟ صراحة ايه كثير منيح. الحمد لله. بس قدام اصبعي الادماني هذا الكبير ضايق شوي حسه، ما بعرف. لك العمى بقلبك عمي، لك العمى بقلبك و60 قلبك. لك شو بدك؟ بجيب لك واحد بقياس المحل؟ بطلنا نبيع.